السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني الأعزاء، أهلا وسهلا بكم بفيديو جديد على قناتي، قناة كل يوم وصفة. إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة يا رب. اليوم راح نحكي عن وصفة كثير ممتازة ومجربة. وصفتنا اليوم تنظيف الصدر والرئتين وتنظيف الجهاز التنفسي بشكل كامل. وصفتنا ممتازة لكل الأعمار ومفيدة جدا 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 للمدخنين. وصفتنا راح تعالج التهاب الصدر والكحة، وراح تحس بفرق كبير بعد استعمالها. قبل ما نبدأ بتمنى منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. راح نبدأ وصفتنا بسم الله. أول شغلة راح نحتاجها بوصفتنا مادة اليانسون، يانسون حب. رايحين نحتاج مادة الكمون الحب، كمون حب. حبة البركة، طبعا إخواني حبة البركة معروفة ببلاد الشام اسمها بحبة البركة أو القزحة، حبة البركة أو القزحة أو الحبة السوداء. حبة البركة، القزحة، الحبة السوداء، كلهم نفس المادة. زيت السمسم، رايحين نحتاج ملعقة من زيت السمسم. كاسة ماء مغلي، كاسة ماء مغلي. بسم الله، راح نبدأ طريقة عمل وصفتنا. المقادير: ناخذ ملعقتين من مادة الكمون الحب، ملعقتين نضعهم فوق كاسة الماء المغلي. ملعقتين كمون حب فوق كاسة الماء المغلي. ناخذ ملعقة واحدة من مادة اليانسون، ملعقتين كمون، ملعقة يانسون، ملعقة صغيرة كاملة، نضعها فوق الماء المغلي. راح ناخذ ملعقة من حبة البركة أو القزحة أو الحبة السوداء، ملعقة واحدة فقط من حبة البركة القزحة، راح نضعها فوق كاسة الماء. بنخلط المواد كلها مع بعضها كثير منيح. راح نخلط المواد، ما بنغلي المواد، نحن بنضيفهم على ماء مغلي، ماء مغلي بنضيف فوق المواد. بعد ما نخلطهم رايحين ناخذ ملعقة صغيرة من زيت السمسم، ملعقة زيت السمسم فوق الكاسة الموجودة معنا، ملعقة زيت السمسم. نخلطها جيدا. بنغطي الكاسة هي لمدة 10 دقائق، نضع فوقها غطاء لمدة 10 دقائق. نوضع فوق الكاسة يلي معنا غطاء لمدة 10 دقائق، وبعد ال10 دقائق نشرب الكاسة
مرة الصبح ومرة المساء، مرتين يوميا. نشرب من هاي الكاسة مرتين يوميا، مرة الصبح ومرة المساء. بعد ما نشرب كل يوم كاستين من هاي الكاسة، زيت السمسم يلي معنا قبل النوم يتم دهن الصدر كاملا بزيت السمسم. نجيب زيت السمسم ندهن صدرنا كامل يوميا قبل النوم. أحبائي، هذا المزيج من هاي الأعشاب الطبيعية راح تعمل كثير منيح على إذابة البلغم، راح تنظف الصدر بالكامل، وراح تساعد على القضاء على الالتهابات وضيق التنفس. وإن شاء الله تكونوا استفدتوا من وصفتنا. كان معكم تيم من قناة كل يوم وصفة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.